وبركاته. حبايب قلبي، الله يسعد اوقاتكم وين ما كنتوا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اهلا وسهلا فيكم بمطبخ ماما مريم. ان شاء الله كل سنة وانتم سالمين يا رب. ان شاء الله بنعاد عليكم بالصحة والسلامة وعلى الامة الاسلامية يا رب العالمين، ويفرج همنا وهمكم وهم بلدنا يا رب العالمين. نرجع ان شاء الله رمضان الجاي نصوم بلدنا يا رب العالمين. مبارك عليكم الشهر وكل عام وانتم بألف خير. بدي اعمل اليوم فروج محشي بالفريكه ان شاء الله. عندي هون كيلو فريكه، عندي هون دجاجه كبيرة ما شاء الله بتطلع شيء كيلو ونص وزنها. كيلوين بتطلع. ايه ما شاء الله. إيه عندي هون توابل، عندي معلقه كبيرة هيل، عندي معلقه كبيرة ملح، عندي زنجبيل معلقه شاي صغيرة، كمان فلفل ابيض معلقه صغيرة، وعندي هون كركم، هاي بيعطي لون كتير حلو للفريكه. الفريكه هي مغسوله؟ هي ايه نقيتها وغسلتها ونشفتها ان شاء الله. بس تم واحد تغسليها، ما بتنقعي، لازم ما تنقعي الفريكه، بس تنقع الفريكه يعني تغب مي زيادة ما بصير. انا سالقه لحمه، هي ملقت لحمه عندي بدل الماجي. كل كاس فريكه بده كاسه وربع مي. يلا نعلي على الطنجره. هلا نحط الطنجره على النار. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بتحط كمان شوية زيت. سمنة وزيت يعني. هي معلقة كبيرة سمنة. وزيت؟ معلقة يعني كبيرة، يعني معلقتين كبار أكل. هلا رح انزل الفريكة فوق السمنة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله، الحكايات غير شكل ما شاء الله. ذهب ذهب. بنتي لولو ذهب ما شاء الله. هلا بنقلبها كم تقليبه ان شاء الله. انا ما بدي اعملها كمان تحميصه كاملة كثير، يعني نحمصها زيادة، لا بس هيك كم تقليبه. بسم الله. يعني بدي احمصها يعني شغله دقيقتين 3 دقايق، تاخذ لون هيك، تطلع ريحة الفريكة طلع الريحة. يعني نحن صايمين هلا الله، يعني الريحة عم تشهي يعني. كتلة بهالتوابل البهارات. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا في ناس ما بتحط لها كركم للفريكة، بس هي بتعطي لون كثير حلو. صحية. وصحية. عم بسمع عنها فوائد كثير منيحة. ما شاء الله. هلا بنزل المي، مية الدجاج، عفوا مية اللحمة. عم بقول الدجاج بس الفروج ما انشوى. بسم الله الرحمن الرحيم. الله على الصوت، رنان، نغم نغم. شايفين المي هيك؟ لازم المي اكثر من هيك ما تكون فوق الفريكه. هلا ممكن تحتاج ماما من اثناء الطبخ؟ اذا احتاج ما كان، يعني في فريكه احيانا ما بتستوي يعني على النار. بتعذب الاستواء. ايه بس لا ان شاء الله ظريفة باذن الله تعالى. هلا المي هيك خلاص بتكفي. هلا بدي اغطيها. بسم الله الرحمن الرحيم. استودعتكم عند الله. هلا بدي اخليها تفور، يعني بس تغلي المي، بطفي الغاز تحتها بس شي 10 دقايق ربع ساعة، مشان هيك تشرب المية مية اللحمة بإذن الله تعالى، وتفتح الحبة هيك عركونة. هلا غليت الفريكة، هلا بدي اطفي النار تحتها لمدة ربع ساعة. عندي هون البهارات التوابل، فلفل ابيض مع نص معلقة صغيرة، هي بهارات اللحمة معلقة كبيرة، هي فلفل احمر يعني حدة هي شوي صغيرة، عندي بودرة الثوم معلقة، هيل معلقة صغيرة، زنجبيل معلقة صغيرة، وعندي هون راس المعلقة الصغيرة هي. ايه مو حدة، هي حدة هنا. عندي هون معلقة هي دبس فليفلة، بس هي مو حدة ابدا هي. وعندي هون معلقتين لبن. هلا بدي احطهم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بدي اتبلهم هلا بالتتبيلة هلا. وهي اللبن. بسم الله. عندي هون معلقتين تقريبا زيت او 3. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بدي اخلطهم مع بعضهم. نسيت الملح. وهي الملح يعني شي معلقة صغيرة كمان تقريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا حتى تبليه قبل ما تحشي، ما؟ قبل ما احشي بدي تبل الدجاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلنا على الله. بسم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا هون بدنا نتبل الدجاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. وهي قلب كمان هون ندخلوا بيدكم بقلبها منيح مشان ما تعطي زناخة بقلب الطبخ. وقت الشوي. وقت الشوي. بسم الله الرحمن الرحيم. عدي يا دجاجة عدي عدي يلا على الشوي عدي. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بنجيبها كمان على قفاها. بسم الله الرحمن الرحيم. بدي هلا اخليها بتتبيله، هلا تاخذ تتبيله كلها طعم التتبيله لين ما يستوي الفريكه. طعمة البهارات. طعمة البهارات ما شاء الله عنك. حتى هون يعني هلا حد الرقبة هون نزلوا ايديكم هيك فيها. بيشبهك هذا. بيشبه بيشبه مريم. بيشبه الخروف ما شاء الله. هي تحت الجلد كمان هون داخل الاصابع هون تحت الجلد. هلا وقت اللي بدي احشي لا تقطعوا تكبوا، هلا بدي هلا اخيط فيها هون. هاي الدهنة، ايه هاي الدهنة هاي لازم ما تنكب هاي الدهنة. ايه هلا بتسكر عليها بالنكاشة اسنان. يلا هلا هون انتهينا التتبيلة، احط لها كلها يلو. خليه يتدلع. بسم الله الرحمن الرحيم. تدلل يا فروجة تدلل. تدلل، خذ راحتك. مساج احسن من هيك شو بدك؟ خذ راحتك. هلا بدي اجيب كيس نايلون اول شيء غطيه فيه وينقعه ساعتين. ينقعه ساعة، ساعة هلا تقريبا. هلا بدي اكشف على الفريكة، ما شاء الله شربانة كل المي. هلا شغلت الغاز تحت منه انا، بس رح خليه نايص هلا يعني على نص شي، يعني على نار هادية. بسم الله الرحمن الرحيم. ليش طفيتي عليها ربع ساعة؟ مشان تشرب تفتح الحبة، حبة الفريكة، وبتاخد مية اللحمة. هلا بدي نوصل الغاز على الآخر، هذا الغاز كتير عالي والله. حطه هذا. هلا استوت الفريكة، بسم الله. هلا صار بدنا نحشي الفروج. بسم الله الرحمن الرحيم. وهلا جينا دجاجة مشان نحشيها. بسم الله الرحمن الرحيم. هي قلبها، بسم الله. بدي احشيها بايدي احسن. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله مكبرة ما عرفانة احشيها. بسم الله. هذا الفريكة لازم تكون مستوية على الآخر، يعني ما تخليه إنه نص استواء أو ربع استواء. بسم الله الرحمن الرحيم. دير هيك شوية. بسم الله الرحمن الرحيم. بس بركته تاني اللي بإمكانكم تخيطوه خياط. هي الفروج صار جاهز. هلا بدي غلفه بورق الزبدة. ارجع احطه هلا عليه ورق القصدير، ياكل من ساعة، ساعة ونص. بسم الله الرحمن الرحيم. كمان تحطي فيه تحطيه بكيس حراري، تحطيه بالفرن. اللي ما عنده كيس حراري بحطه على الطريقة هي. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا على الفرن. هون بدي احمص المكسرات. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بس يحمى الزيت ان شاء الله بدي سقط المكسرات بقلبه. وهلا هذا اللوز المقشر مفلق هلا بسقطه على الزيت. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هي زيت سخن هلا بلشت ان شاء الله باذن الله تعالى ما بيقدروا هلا ان شاء الله. هلا صاروا جاهزين لحقيمهم هلا احط على محاوي المطبخ. دقيقتين اكلوا ما على النار ما كثير. هلا صار دور الكاجو. نزلت الكاجو كمان نفس الطريقة. هلا هذا الكاجو في ناس بتسميه عوجة، في ناس بتسميه كاجو اللوبات. وهلا الكاجو صار جاهز كمان تحمر. وهلا هون صار الفروج جاهز، بس بدينا نحطه نحطه بهذه. ان شاء الله يكون نال اعجابكم، لا تنسونا بالدعم وال like، واهلا وسهلا فيكم. مطبخ ماما مريم. مطبخ ماما مريم. لا تنسونا من دعواتكم الصالحة، إن شاء الله نال إعجابكم، وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله كل عام وأنتم بألف خير يا رب العالمين.